السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاريخ اليوم 9 February 2025. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لك الحمد على ما أنعمت به من نعم ولك الحمد على كل شيء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا ولو كما فسقطت أو أصغر بنى الله له بيتا في الجنة. المشروع وهو بناء مسجد وجامع المغفور لها بإذن الله تعالى فاطمة بنت ناصر بن عبد الرحمن العريز، ومركز تحفيظ القرآن الكريم وتدريس علوم الدين. وقد تم التنسيق مع الأخ يوسف سامي الزياني من مملكة البحرين، فجزاه الله خير الجزاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.